مقالب في المية، مقالب على الرملة، مقالب في الكوكتيل، والهزار على الشاطئ. إحنا هيكون عندنا صيف رائع. بصوا على المقالب الصيفية المضحكة على ووهو. يلا نشوف مين يقدر يحبس نفسه أطول مدة تحت المية. أنا هبدأ بعدين شوية. هاي يا أستاذ حوت، أنت لسه عايش؟ ده لازم يكون رقم قياسي جديد. ألعاب الشاطئ ممتعة جداً. أوه لأ، الكرة فرقعت. أنا زعلانة قوي، بس مفيش داعي إن احنا نوقف اللعب. حطوا رهاناتكم، أنا شكلي هسجل. ده عقاب. انتي خايفة من المية؟ هوريكي خدعة. شوفي نطيتي من العوامة. شمال شوية، يمين شوية. مستعدة؟ عومي. النهاردة آخر موضة التان على شكل نقط البولكا. بقى شكلها جميل. أنا بخطط لمقلب حقيقي مضحك عشان أحط صديقتي في موقف محرج. شوفوا إيه معايا. واو، ده مضحك جدا. دلوقتي شوف أنت إيه اللي معايا. أوبس. أنت بتخاف من الوحوش اللي بتستخبى في الرملة؟ ما تخافش. ده كوكتيل ساقع لصديقي المفضل. اتأكد من تقليب التلج. هنحضر قالب سيليكون وندهنه بكريم مرطب. هنملاه بشمع سخن. هاي، أنا افتكرت إنه المفروض ساقع. التلج ده مش بيدوب. مضحك جداً. هنحتاج بندانة بجيب سحري. بصي، أنا هعمل خدعة سحرية تحفة. بصي على إيدي، أو بصي على المايو بتاعك. أوه لأ، التوب بتاعي. ده مش بتاعي. الحمد لله. بجد، جبت منين التوب ده؟ جو حر جدا. أنا محتاجة حاجة ساقعة. فين العصير الليمون بتاعي؟ نقطع الليمون لشرايح ونخلي الشرايح جوه الإزازة.
نصب المية السخنة على الجيلاتين. نقلبه لحد ما يدوب الجيلاتين ونصبه في الإزازة، ونسيب الإزازة في الفريزر عشان تتجمد. إيه؟ هاي، إيه اللي بيحصل هنا؟ افتكرتك عايزة تحسي بالبرودة. وقت النوم؟ ممتاز، هحط جراب الموبايل الفاضي في جيبك. انت على وشك انك هتقلق بجد على موبايلك. كفاية نوم، يلا نروح نعوم. هو أنا ضيعت موبايلي في المحيط؟ أوف، ده مش مضحك على فكرة. يا ربي، شكلي عمت كتير. يا مقرف. مقلبنا تحت فوطة البحر بقى جاهز، أهي الضحية وصلت. مفاجأة، انتي مرتاحة عندك؟ أعتقد إن في ولد ساب جردل الرمل هنا، غالباً هو بيعيط في حتة. هو فين؟ اهدي، أنا هنا، هاتي الجردل بتاعي اللذيذ. هنطحن شوية بسكويت في الخلاط، نصب الطحين في الجردل، نسيح شوكولاتة بيضة في غلاية مزدوجة، ونضيف لون طعام، نحطها في كيس سهل القفل، ونملى قالب على شكل نجم البحر، ونملى قالب على شكل صدفة، ونسيبه يتجمد. نضيف جاروف اللعبة وقطع الشوكولاتة في الجردل مع طحين البسكويت. أوه، أنا عرفت مين أكبر طفل على الشاطئ. اتفضلي خدي آيس كريم، مفيش داعي تشكريني. هنملى قوالب الآيس كريم بالمية، نحطهم في الفريزر، وندوب شوكولاتة في غلاية مزدوجة. نخرج المثلجات المتجمدة من الفريزر ونغطيهم بالشوكولاتة من فوق، ولما الشوكولاتة تتجمد نلف الآيس كريم بورق الفويل. فين الآيس كريم؟ ده آيس كريم مخصوص من غير سعرات حرارية. انت أكلت اللي معاك خلاص؟ بالسرعة دي؟ طب يلا كل دي كمان. هاي، ممكن تدهنلي الصن بلوك على ظهري؟ طبعاً، هتأكد إني عملت شغلي بشكل كامل. هننضف العلبة من الصن بلوك كويس ونغسلها كذا مرة. نضيف مايونيز في العلبة بدل الصن بلوك. هاي، إيه الريحة دي؟
انت دهنت ايه عليا؟ ده شكله بيحرق. يا ترى عجبكم مقالبنا الصيفية؟ عرفونا في التعليقات ازاي بتخططوا لمقالب مع أصحابكم على الشاطئ. وانتم يا جماعة اشتركوا في القناة واعملوا لايك واضغطوا على الجرس. اوعوا تفوتوا أحلى مقالب السنة دي على وهو.